السلام عليكم. هلا ما بعرف شو بدي اقول لكم، بس في واحد عطى لاحمد 1000 دولار. طبعا احمد كان بده يسرقهم، بس انا ما لا لا خليته. لا لا لا. الشخص حابب يتبرع بهذا المبلغ باكل، تمام؟ فانت صح. شو مقترحاتك؟ مقترحاتي نجيب خواريف، تمام. نذبحهم، نقطعهم، نساوي كم شخص حتطعمي مثلا؟ 60 70 شخص. خلينا نقول 70. تمام. انا ليش ما نحن بنطبخ؟ تمام. نطبخ؟ ايه. انا وانت نطبخ؟ إيه، يعني مو نحن بنطبخ، في حدا بيطبخ لنا، وهيك بنوزع مثلا 200 300 وجبة للعالم. تمام بصير، تمام انت بصير. مالك فهمان شيء. ايه. انا طبخ حاخذك- طبخ يعني. ايه، انا حاخذك على شو مكان يعمل لك محشي؟ طبخ طيب يا برا. و quality، كل شيء كل شيء. تعال لك يا برا، تعال شاكرية. تعال. حاخذه على مكان بياخذ العقل وبيعمل له كل القصص وبسعر ارخص له. طيب مو هذا اللي اكلنا فيه من يومين ثلاثة؟ مزبوط هذا الكلام. هذا روح هو؟ روح مصاري حبيبي. تمام. شوف لي على هالصح. السلام عليكم. اعطيني الألف. شو الألف؟ لك اعطيني 1000 دولار، انت شو بدك؟ اعطيني 1000. بدنا ب 1000 دولار وجبات دجاج، يعني وجبات دجاج، هن فريكه، رز ببزالة، رز بفول، ومندي، وشو؟ وكبسه. تمام؟ الوجبة حق 50000 بس، وجبة 50,000 على سوري. الاول، ايه. معلم حسب لنا هون قديش بيطلعوا كم وجبة تقريبا؟ حسب لك. عم يحسب احمد قديش بيطلعوا، شو حسبت احمد؟ 50000 بيطلعوا 230 وجبة. 230 وجبة. 230 وجبة، تمام، كثير منيح. قديش بدنا وقت تقريبا؟ يعني شي ساعتين. شي ساعتين نستنى هون؟ ايه بنقعد هون. ليش نحن نضل عم نستنى هون؟ شو رايك نروح نقول لهم انه نروح نتفرج على الوجبة ونعمل يطبخوا؟ بركي ما رضيوا حبيبي. لا بيرضوا، دافعين لهم نحن 1000 دولار حبيبي. 1000 دولار، ايوه. قوم قوم شروط. محمود شوف لي المنظر والله شو. والله شيء على عيني. لا حبيبي طول بالك، انت ما بصير تاكل. ليه؟ هدول امانه، والامانة اذا حملوها الجبال ما قدرت تحملها، فانت مشان ندوق عينه عينه. لحظة هلا قبل ما تدوق، عينة. شوف شوف المنظر، قرب شوي معلم، هي اول عينه جبت لك اياها. شوفي عنا هي مندي، قرب شوي شوفها، اوه لك الفريكه. شوف حبيبي رز فول ومندي، رايح اكل. حيو رزق حبيب. صار له ساعة معد الوجبات. شو؟ بسم الله يا رب، بسم الله ما شاء الله. شايفين صار عندنا كمية كثير كبيرة، والله بدي افرجيكم شغلة. تعال شوف، شوف الصلاة على النبي، رز بزالة. أنا أكثر شغلة مبسوط فيها إنه والله العظيم الأكل كثير مدعوم ما شاء الله، يعني عن جد وجبات على الأول ومدعومة كثير. يا عمو السلام عليكم. السلام عليكم، شلونك؟ ان شاء الله بخير؟ على عيني وراسي، تفضل. على راسي. الله يسعدك. على راسي. على راسي وعيني. معناتها شو؟ بصل. هلا في عنا رز.